يقول على عيد انكساري في غرامك قبل 9 سنين تذكرتك وقلت أكلمك، والنية النية ألو لبيه يغلى من ذبحني قبل عام 2000 ومت ولا حييت إلا على ذكرها وطارية. أحبك وين ما سجت عيوني في الزمان الزين، وسججني الزمان اللي متهاته خيالية، ولا سجيت عن آخر لقى عطارة البحرين ودهن العود وأشياء الشيوخ الإرجوازية. رعى الله كل يوم مرنا ما قبل ذاك الحين على زمة صبا الأيام والأحلام وردية. يوم أنك تستحي لا تذكر عمرك وصل 20، وأنا ما طاب لي إلا ما وراء 20 بشوية. يا حلو أحلامنا ومراهقتنا والبلاء بعدين، يا حلو أحلامنا ومراهقتنا والبلاء بعدين، كشفنا ضحكة أول حلمنا ودموع تالية، ولكن ما ندمنا. ليه؟ لأن العالم الحلوين يعيشون الغلا وفق القوانين السعودية. عفا الله. يا حلو أحلامنا ومراهقتنا والبلا بعدين، كشفنا ضحكة أول حلمنا ودموع تالية، ولكن ما ندمنا. ليه؟ لأن العالم الحلوين يعيشون الغلا وفق القوانين السعودية. عفا الله عم لذات الهوى والعشق والتخمين، وسجات الغلا وسجات الغرام ولذة الحب الحقيقية. فديتك يوم تاخذني على كيفك ولا أدري وين، معك من وين ما ذعذع هواك ومالت الفية. غدينا كأنك الشاعر وأنا واحد من الغاوين، نهيم بكل واد من العليا للعزيزية. وبعد ما فاتنا ركب الحياة. فديتك يوم تاخذني على كيفك ولا أدري وين، معك من وين ما ذعذع هواك ومالت الفية. غدينا كأنك الشاعر وأنا واحد من الغاوين، نهيم بكل واد من العليا للعزيزية. وبعد ما فاتنا ركب الحياة وشفت شوف العين، مسارات الطريق والاتجاهات المصيرية، عرفت ان كل شيء له نهاية والنية والبين. مصير الشاعر اللي خانت اوزانه قوافية، خلاص اعزم على الفرقة ولا لك في رقبتي دين. ترى حنا تعدينا الخطوط الاستوائية، تفاهمنا على حسم الامور وكلنا راضين، وتوادعنا ما كان قلوبنا خضر وهواوية. ومع هذا عجزت أسج وأنسى وأترك المقفين، غصب القلب لكن الغلا قدرها إلهية. أعن الكل ما في نجد حتى شارع 60، وحن نذعذع الغربي على أهل الشرق عصرية. ولا منه سرى من كل ليل حلوة الثلثين، عرفت نسبة النسيان دون 2%. وفكرت أتبدوى مع أهل البل واترك أهل الضين، يجوز البل تنسي من تبعها عن مشاهيه. وشريت الوضح لعله عسى يسلى مع السالين، وقعدت أشد وانزل في التهاتيها الخلاوية. ولكن ما تغير حال هذا أنت تتحداني لين، نويت أتم نصف الدين والنيات مقفية. وخذيت من البنات الغيد عقبك وحدها وثنتين، عسى يسج عن طار الهوى وطيوف غالية. لكن الوضع هو ما تغير والزمان يشين، وحبك كل يوم يزين في العين الشقاوية. عسى ربي يعافيني ولا يبلاك قول آمين، تراني كني اللي واطين له جمرة حية. وتراني يوم كلمتك فديتك عقب 9 سنين، ما غير هيض العبرات ولا النية. سلامتك.